بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد في سلسلة جافا اف اكس. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنجمعوا كاع داكشي اللي تعلمنا تحت الساعة وغنطبقوه باش نديرو اون فونيتر على هذا الشكل هذا. انا خدمت البروغرام باش نوريكم الريزولتا اللي باغي نوصلو ليه. في الفيديو اللي فات كنا وصلنا حتى لحد هنايا ولكن بدون هذا البوطون كريي كونت. اش غنديرو دابا؟ الا كليكيت على ان بوطون كريي كونت يحل لي هاد لا فونيتر هادي باش نكريي ان نوفو كونت، ندخل لو نون ديالي، المود باس، نكونفيرمي المود باس، ندخل ليميل ديالي، نختار لو سيكس واش اوم ولا فام، ندير هنا واش جو سويت ريسيفوار دي ايميل. الا درت فاليدي نورمالمون خصو يكري لي ان كونت. حنا ماشي غادنا نكريو ان كونت دابا، غادنا غير لا كرياسيون ديال هاد لا فونيتر هادي، هذا هو غادنا. دونك حاولوا ديروا هادشي بوحدكم، وقفوا الفيديو، سيروا ترينيو، حاول توصل ان ريزولطا شبيه لهذا ومن بعد رجع تبع معاه. وباش يبقى لو ريزولطا قدامنا فغنجي للبروجي ديالي، ها هو انا هنا، وغنكريي اون تروازيام سين، اون كلاس ونسميها سين 3، ندير فينيش، نحل لا سين 1 ولا سين لا سين 2 عندي ما ندير بها، نحل لا سين 1 و سين 3. ايوا ودابا غنجي نسد عليا هذا وغنحط هاد ليماج هادي هنايا. غتبقى هنايا واخا انا كنخدم في الكود وها هي ليماج كتبان هنايا باش نبقاو محافظين على لو ريزولطا اللي باغي نوصل ليه غازيين. اذا دابا في سين 1 اول حاجه خصني نزيد ان بوطون. اذا نجي نكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في والبوطون غنسميه كريي كونت، ونجي هنايا في لو تكست وندير كريي ان كونت، اجوتيه هنايا فين اجوتي لي بوطون. نجي هنايا نكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في، وهنا غنأجوتي لو بوطون كريي كونت، ولكن غنزيدو لا دوزيام كولون اونغيستري خدم. ها هو زاد ليا هاد كريي ان كونت. دابا نجي ندير لا ميثود سيت اون اكشن ديالو، غنجي هنايا وندير بي تي ان كريي كونت بوين سيت اون اكشن، ونعطيه هنا نيو ايفنت هاندلر. صافي هو كريا لي لا ميثود هاندل. هنا غندير ليه ان اوبجي من لا سين 3، اذا غندير سين 3 او غندير نيو سين 3، نيو سين 3 بوين ندير لابيل لا ميثود ستارت. اصلا انا مكرييش لا ميثود ستارت في سين 3، مازال ما درتوش. فنجي دابا سين 3 وندير اكستندز ابليكيشن at entry implement method. ها هو اجوتا لي لا ميثود ستارت. نرجع دابا سين 1 ندير هنا بوين لا ميثود ستارت، ها هي at entry surround statement with try catch باش يحيد لي هاد ليرور. صافي نجي هنايا نحيد هذا وندير ex بوين print stack trace. هادشي ديجا درتو، هادشي اش كنزرب فيه. اذا صاي دابا فاش غيكليكي على البوطون كري كونت غيحل ليا اون فونيتر اللي كتمثل هاد سين 3 هادي. اذا دابا سالينا مع داكشي اللي خصني نديرو في لا سين 1. فنحيد عليا سين 1 ونجي دابا سين 2 او باقي غنحتاج سين 1. نعاود نحلها باش غنبقى نكوبي منها، مابقاش نعاود بزاف ديال الكود درناه. نجي اش غنحتاج دابا هنا؟ غنحتاج 1 2 3 4 5. غنحتاج 5 ديال لي تكست. غنجي لهاد لي دو تكست هادو بعدا نكوبيهم كونترول سي، وغنجي هنا كونترول في اوكي، وغنزيد كونترول سي كونترول في كونترول في. اي نحتاج 5. دابا نبدا نبدل لي نون اللي فيهم. تبع معايا مزيان، راه كاين بزاف ديال كوبي كول هنا. كاين واحد فيه لو نون، ها هو سمينا ال بي ال نون. كاين الثاني فيه لو مو دو باس، ها هو مو دو باس. الثالث كونفيرمي مو دو باس، فنجي ندير ال بي ال كونفيرمي، نسميها كونفيرمي. ونجي هنايا ولو تكست غيكون فيه هو
confirmer le mot de passe. Le mot de passe. Et طبعا نسميه LBL ايميل. ايميل. وهنا ايميل. هنا LBL 6. وهنا ندير 6. هنا حنا كاينين هاد لي 5 تكست. مزيان. غنحتاج دابا 4 تكست فيلد. فغنجي لسين 1 فين هي التكست فيلد. ها هو كونترول سي. نجي هنايا كونترول في. اوكي كونترول في كونترول في كونترول في. هذا تكست مو دو باس. نعاود كوبي هادي كونترول سي كونترول في غنسميها مو دو باس 2. وهادي تكست ايميل. هاي حنا كاينين هاد لي 4. غنحتاج جوج ديال لي راديو باتن. غنجي هنا ها هما كونترول سي. نجي هنا كونترول في. اوكي ندير هنايا اوم. نسميه راديو باتن اوم. هنا راديو باتن فام. وهنا غندير فام. صايي هما لي دو راديو باتن. غنحتاج ان تشيك بوكس. هذا جديد فغنكري ان تشيك بوكس. تشيك بوكس امبورطيه ونسميه تشيك بوكس ايميل. تشيك بوكس recevoir des emails égale new check box. نعطيه لو تكست هنايا. شنو لو تكست اللي باغي نكتب فيه؟ هو هذا souhaitez vous recevoir des emails. souhaitez vous recevoir des emails. Un virgule. Aïe. نحتاج دو بوطون. نجي لسين 1 بوطون. ها هو البوطون فاليدي. كونترول سي. نجي هنايا كونترول في. اوكي نعاود نكوبي كونترول في. غير هذا غنسميه بي تي ان ريتور. وهذا نسميه بي تي ان فاليدي باش نوضح الامور. فاليدي. هنا غندير ريتور. صاي لي كومبوزون ديالي كاملين انا كرييتهم. نجي دابا غنكري لا غري. اذا فين هي لا غري؟ ها هي كونترول سي. نجي هنا كونترول في. اوكي نكري لا سين دابا. غنجي كوبيي كونترول سي. نجي هنا كونترول في. اوكي وهادي سين 3 هاد المره. نسمي هادي سين 3. نجي هنايا نو سين 3. شنو المشكل هنا؟ اش كنخربق؟ شنو سين 3؟ صاي سين 3 نيو سين. صاي مزيان. ودابا بدنا نزيد لي كومبوزون في لا غري ديالي. اذا لا لين الاولى فيها هاد ال بي ال نو وهاد تي اكس تي نو. فغنجي ندير غري بوين اد هذا. وتما لا لين زيرو داكشي اللي بغينا. ايوا لي زونفو اللي باغي نزيد لي كومبوزون اللي باغي نزيد هما ال بي ال نون فيرغول تي اكس تي نون. اي غري بوين اد هذا. و لا لين دابا الاولى نيميرو 1 واش باغي نزيد فيها؟ ال بي ال ديال المود باس و تي اكس تي ديال المود باس. يعني هذا ال بي ال مود باس وهذا تي اكس تي مود باس. اذا ال بي ال mot de passe, virgule, txt, mot de passe. نكوبيها. كونترول سي. نجي هنا كونترول في. دابا في لا لين نيميرو 2 هنا ال بي ال مو دو باس 2 يعني ديال الكونفيرماسيون. سميتو اصلا ال بي ال كونفيرمي سميتو. غنكوبيه هنا وهنا سميناه تي اكس تي مو دو باس 2. واخا كنخصني ندير لو ميم نو ولكن ماشي اشكال دابا. كوبي هاد لا لين عاوتاني كونترول سي كونترول في. لا لين نيميرو 3 اللي هي هادي فيها ليميل.
سميتو LBL ايميل. هنا LBL ايميل، وهنا TXT ايميل، TXT ايميل. هاي زيد لا لين اللي موراها لين 4. اش فيها لا لين 4؟ فيها هاد LBL 6. اذا LBL 6 واش فيها؟ لي دو راديو باتن. فمبدئيا غنزيدهم بجوج هنا، ولكن من بعد غنبدلها. دونك راديو باتن اوم فيرغول راديو باتن فان. لا لين اللي موراها غري بوين اد رو، وهنا غنعطيه إنا لين وصلنا لا لين 5. هنا 5، وهنا سميت تشيك بوكس سميتو CHB ايميل غري بوين اد رو لا لين 6. وغنزيد لي دو باتن. إذا BTN فاليدي فيرغول BTN retour. صايي جي اجوتي دابا لي كومبوزون كاملين في لاكري. دابا ليسباس اونتر او فغنستعمل غري بوين 7 اش غاب، يعني الفراغ الاوريزونتال، فعندي فيه 10 مثلا. نشوف من بعد واش ساسيفي ولا لا. لا ميم شوز فيرتيكالمون غري بوين 7 في غاب، ونعطيها حتى هي 10. وبغيت لا غري تكون في الميليو، اذا غري بوين 7 الاينمنت ها هي وفي السونتر سي. نجي دابا وخصني نافيشي هادشي، فغندير برايمري ستيج بوين 7 سين، ونعطيه سين 3. نخدم بروغرام نشوف فين وصلنا. الا كليكيت على كريي ان كونت لاحظوا الوغ راه حنا قربنا واحد شويه. راه كتلاحظوا كاين الشبه. شنو اللي مختلف؟ اللي مختلف ان كتلاحظوا هاد اوم وفام وكانهم شادين اون كاز وحده. اما هنا اوم بوحدو شاد كاز وفام بوحدها شاده كاز، فانا بغيت هاد فام تجي معاها في لا ميم كاز. عرفتوا علاش؟ لان فاش جينا اجوتينا هنايا 3 زيليمون، فدار لي هاد ليليمون في لا كاز ديال لا كولون 0، وهاد ليليمون في لا كاز ديال لا كولون 1، وهاد ليليمون في لا كاز ديال لا كولون 2. انا بغيت هاد لي دو زيليمون يجيو في لا ميم كاز. فاش غندير؟ غنكريي ان اوتر كونتونور. فغنجي فين كرييت الكونتونور؟ هنا في الجريد بان غنجي انكريي ان اتش بوكس راديو باتن بوكس. سميه راديو باتن بوكس كيساوي نيو اتش بوكس. وغنحط هاد لي دو راديو باتن في هاد الاتش بوكس. اذا غنجي اب بوكس بوين get children بوين add all، وغنزيد ليه لي دو راديو باتن. غندير rb homme فيرغول rb femme. واش غندير دابا؟ غنزيد هاد الار بي بوكس بلاص هاد لي دو راديو باتن هنايا. فغنجي ندير هنا ار بي بوكس، يعني حطيت لو كونتونور ديال لي دو راديو باتن في اون سول كاز هنايا. لاحظوا دابا خدمت البروغرام كري شتي ها هو دابا رجع عمليه في لا ميم كاز. بغيت واحد شويه ديال ليسباس، لاحظتوا هنا كاين واحد شويه ديال ليسباس هنا ملصق ليا هادي في هادي. فغنجي فاش نكري لوبجي ار بي بوكس هنا غنجي هنا وغندير ليه 10 بيكسل ديال الفرق ما بيناتهم. شو ها هو دار لي واحد ليسباس هنا. اذا عقلوا معايا، الا بغيتي واحد شويه د ليسباس ما بين لي زيليمون دان اش بوكس كدير في الكونستركتور. لما كتكري لوبجي في الكونستركتور كدير داك ليسباس اللي بغيتي يكون ما بيناتهم. الا درت هنا 20 غيتزاد داك ليسباس، لان كاينين بليزيور كونستركتور ديال اش بوكس. هانتوما شي اش بوكس كونستركتور خاوي اش بوكس واوتوماتيكمون تزيد فيه لي زيليمون اش بوكس وتعطي ليسباس. هانتوما لاحظوا الا وقفت هنا اش كيقولك دي the amount of horizontal space between each child، يعني l'espace horizontal ما بين لي زونفون، ما بين لي زيليمون اللي كندير في هاد الاش بوكس. والكونستركتور الاخير l'espace وتزيد لي زيليمون en même temps. دونك راه كان بامكاني ما نزيدش لي زيليمون هنا. فين زدت لي زيليمون؟ فين زدتهم هنايا. هاد لا لين هادي بامكاني نتخلى عليها ونجي هنايا وندير فيرغول ار بي اون فيرغول ار بي فان. دونك هانا كرييت ان اوبجي ار بي بوكس
ودرت ليسباس ما بين لي زيليمون اللي كاينين فيه هو 10 وزدت ليه لي زيليمون اللي كاينين فيه وحتى حاجه ما تغيرات دابا هنا. مزيان خدم هي ان كونت. دونك راك تلاحظوا سي لا ميم شوز تقريبا. اش باقي خصني نزيد؟ اللي باقي خصني نزيد كيبان ليا هو هاد تشيك بوكس يجي في الميليو. لاحظتوا هنا دايرو في الميليو، هنا راه ماشي في الميليو، جا في هاد لاكاز هادي. اذا اش غندير لي؟ اول حاجه هاد تشيك بوكس هذا بغيتو يشد ليا لي دو كاز. لاحظتوا دابا راه شاد لي دو كاز، راه بادي من لاكاز الاولى واصل لاكاز الثانيه، اذا غيشد ليا لي دو كاز. فغنستخدمو ما يسمى بالكونسبان. فنجي شنو غندير هنا فاش كان اجوتي تشيك بوكس، ها هو هاد لا لين هي فاش كان اجوتي تشيك بوكس. ما غنستعملش اد ذو، غنستعمل لا ميثود اد. علاش؟ حيت في لا ميثود اد كاين هاد النوع هذا. لاحظوا كاين جوج ديال لا ميثود اد، كاينه اد اللي كتزيد ليليمون لو كومبوزون اللي باغي تزيد والكولون ديالو ولا لين ديالو. هادي كنا كنستعملو من قبل، دابا انا غنستعمل هادي. لاحظوا ليليمون اللي باغي نزيد، لا كولون ديالو، لا لين ديالو، كول سبان او ذو سبان. شنو معنى كول سبان؟ هادي راه كاينه في اللي جاي من ديفلوبمون ويب، راه عارف شنو هي كول سبان. كول سبان هي فاش كتبغي واحد لا سيلول تاخذ بليزيور كولون ولا بليزيور لين. اذا لا دخلتي هنا مثلا دو، فهاد ليليمون هذا غياخذ جوج ديال لي كولون لان هذا كول سبان. الا دخلتي مثلا هنا في رو سبان جوج، فهاد ليليمون هذا غياخذ جوج ديال لي لين، ماشي لين وحده، جوج ديال لي لين. اذا غنسيليكسيوني هاد اد هادي، وهنا غندخل ليليمون اللي باغي نزيد اللي هو تشيك بوكس. فغادي تشيك بوكس ميل، وهنا غندخل ليه لا كولون ديال تشيك بوكس، فغندير ليه زيرو فيرغول، غندخل ليه لا لين هي الخامسه فيرغول. هنا الكول سبان قلنا شنو هو الكول سبان؟ شحال بغيتي ياخذ من كولون، فبغيتو ياخذ دو كولون لان عندي انا دو كولون هنايا، فبغيتو ياخذهم كاملين. شحال بغيتو ياخذ من لين؟ اون سول لين. نعاود نخدم دابا بروغرام نشوف واش تغيرات شي حاجه. شوف دابا لو تكست ديال هاد التشيك بوكس راه بادي من لا كولون الاولى ولكن واصل حتى لا كولون الثانيه، بان انا كاتب اميل. دابا نصلحها. لاحظتوا هاد التشيك بوكس هادي ولات واخده دو سيلول هنايا، هاد لا سيلول وهاد لا سيلول. دابا خصني نسونطريها. اول حاجه نصلح ديك اميل، كيضرني راسي الا كان شي حاجه غلطه. فين هي ديك ايميل؟ هي اميل ايميل. هنا غنزيد اون سول لين من مور هاد لا لين هادي. غنجي ندير grid pan لو نون ديال لا كلاس grid pan بوين. كاينه اون ميثود set h alignment. set h alignment هادي كتالينيي واحد لونفون في واحد لا بوزيسيون. لاحظتي كتاخذ هنا لونفون يعني الكومبوزون اللي باغيين الينييه، وهنا اوريزونتال بوزيسيون. كاينين بليزيور بوزيسيون حنا دابا نشوفهم دابا. دونك الا سيليكسيونيتها هنا شكون ليليمون اللي باغيين اليني هو هاد تشيك بوكس، فغندير اس اش بوكس ايميل ياك. وهنا راه داير ليا لا بوزيسيون اوريزونتال ليفت. انا واش بغيتو ليفت؟ لا بغيتو سنتر، فغندير هنا سنتر. لاحظوا دابا غنخدم البروغرام هي ان كونت. لاحظتوا هو سونطراليا. لاحظوا هادي وهادي ابوبخي لا ميم شوز، غير الفرق اللي كيبان ليا انني انا داير هنا بزاف ديال ليسباس. بحال داير هنا 20 وهنا يلاه داير 10. غنزيدو باش نحترمو داكشي اللي كدير. فين داير ليسباس؟ هنايا ليسباس فيرتيكال غندير 21. نعاود نخدم هي ان كونت. دابا كتبان ليا تقريبا سي لا ميم شوز. هنا هاد لو تيتر ما بغيتوش يبقى بروميي بروغرام، فبغيت ندير هنا كريي ان نوفو كونت. راني هنا دايرها كريي ان نوفو كونت. اذا غنجي من فوق هنا كاع ندير برايمري ستيج بوين سيت تايتل، ونعطيه هنايا كريي ان نوفو كونت. حيد عليا هادي. نعاود نخدم كريي ان كونت. صافي. باقي اشكال واحد اللي مازال ما عالجتوش، هو انني يمكنني نكليكي على اون وفام اون ميم طون. فغندير لا ميم شوز اللي درت في الفيديو السابق. خصني هاد لي دو راديو باتن نجمعهم في ان توغل جروب. يعني غنجي نكري ان توغل جروب، نديرو هنا مثلا قبل ما نكري لا كاي ديالي، فندير توغل جروب. ها هو نسميه ار بي جروب، يعني جروب ديال راديو باتن.
ايكالا نيو توغل جروب، ونجي تحت منو وندير راديو باتن اون بوان سيت توغل جروب، وراه خدا الجروب اللي بغيت. ار بي فام بوان سيت توغل جروب، وراه خدا الجروب اللي بغيت. وإلا خدم دابا البروغرام للمرة الأخيرة إن شاء الله، خي ان كونت، لاحظوا ما عنديش الحق نختار لي دو، إذا سا مارش. وهكذا نكونوا سالينا الفيديو ديالنا، وراه طويل وفيه بزاف المعلومات، ولكن الا كنتم متبعين معايا الفيديوهات السابقه راه ما خصكمش تكونوا ضغطوا بزاف في هذا الفيديو هذا. عاودوا تصنتوا لي بليزيور فوا، لان فيه عده امور. ونشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.